هسه انا العمه. انت العمه وانا الجنة. يلا. يلا. يلا، انت هسه ايش جاي تسوين؟ اطبخ. اطبخ يلا. يلا راح اطبخ. يلا سوي مثلا مشي. جاي اطبخ. اي هذا كله شغلك، هذا كله خباثه. شلون امك؟ امك ترى لا تحكي على امك، احسن من امي. خاب تروح ل 60 فدوه. خاب انا خاب انا بكاظم. ام كاظم؟ عرفت لو لا؟ من هي ام هي ضاله وين الحالة ذبح الضيم علي؟ اي فطرت. انا جيت لبيتي. جيت لبيتي يا القلبك يا قلبك غير هذا السودا لو هالملعب لو ما العب انا قلبك اشتريك. حتى ابنك راح اعوفه على قلبك، ما اريدك. طبخي طبخي طبخي. تسوين اكلك كله بلاله، اكلك كله بلاله. بلاله بلاله. وتصبين لولدك الصغار كله هواي، وتصبين لرجلي، ورجلي هو اللي معيشكم، ورجلي اللي يشتغل، ورجلي اللي يصرف. غصبا علي وعلى شاربه هذا ابني. ما اسمح لك تحكين على شوارب رجلي. ما اسمح لك. شوارب رجلي ذن الهلب. خلنا خابر ما اسمح لك. طالع لسانها. الو تعال خذ هاي المصخمه. جيره بقصتك وبقصه ابنك وساعة القشرة شفتك بيها. والله ساعة المصخمة يوم اللي عرفتك. إيه. أنا وين قرفت خير طبيتكم الزور. حسرة عليكم ال1000 دينار. سجنوا الزلمة. يا زلمة. ورا ما طلع الزلمة صار عندك ولد مات الزلمة. هذا شليلي. هذا شليلي. طب اعطيني عطوة خلحتي قلب موجر منكم. لا تزمخين علي. ازمخ عليك وانت والله سطر السطر الا ديروتك. عرفت ولا لا؟ انا بنت شيوخ. انت بنت الحوشية. اهلك كلهم حوشيه. اهلك هم كلهم قهوتي عند اهلي. عرفت ولا لا؟ كانوا يهبشون بقضيب اهلي. هيك الصوت يجي يرفع علي. تخليج هذا المدفور، هذا المدفور الغيبر اللي خلى صوتك اعلى من صوتي. خلي احكي لك ام الحمنان، ام الحمنان. خلي احكي لك. كافي لو بعد. خلي احكي لك. كافي كافي. نزلنا دوزنز على الوادي ماكله شاربه.